بسم الله الرحمن الرحيم. متتبعي قناة خراز عبد القادر، مرحبا بكم. تنتلاقاو من جديد في حلقة جديدة. مرحبا بكم، رمضان كريم. الحلقة ديالنا اليوم نبداوها بدون تنبيهات، تنبيهات حتى الاخر. مرة تنبداو في الاول، مرة في الاخر. من تنكون شوية مقلق على شي حاجة خصني نقولها تنقولها في الاول، ما تتصدش ليا تنقولها عاد تنتهنى، شي تنبيه او ارشادات او نقول لكم ردوا بالكم ولا شي حاجة. اما وعاد تنبدا الحلقة، من تكون بحال هكا الدنيا هانيه تنبدا الحلقة هي الاولى. الحلقة ديالنا اليوم واحد السيد كان تاجر، كان تيبيع ويشري، يبيع ويشري، بخير عليه، ما خاصو حتى شي خير. ولكن وكان تيديبلاصا بين السواق، من سوق لسوق، هذا وهذا. ولكن مسكين مشى ليه راس المال، كتب عليه الله مشى ليه راس المال، دار faillite، ما بقى تيدير والو. عنده هو واحد permis، مشى واحد نسيبو قال ليه اودي هاد ال permis كون درتيه permis de confiance تبقى تسوق الطاكسي، وانت دابا كان عندك كاميو تتسوقو وكان عندك طوموبيل تتسوقها، ما بقاش عندك هذا. وقف مع داك نسيبو، داك نسيبو كان في البلدية وداك الشيء، وقف معاه وساعدو، ولا عنده permis ديال الطاكسي. permis الطاكسي بقى تيقلب مع من يخدم، بقى تيقلب مع من يخدم حتى لقى واحد الحاج عنده واحد لاكريمه، وكان ديك الساعة قليل اللي عنده permis de confiance، permis ديال الثقة، رخصة السياقة ديال الثقة، لأنه باش يعرفوا الناس اللي ما عارفين شيء بأن مول الطاكسي عنده جوج بيرميات، عنده permis ديالو خاص به العادي اللي عند المواطنين كاملين، وعنده permis ديال الثقة، رخصة نسميوها رخصة ديال الثقة باش يسوق طاكسي خصو عنده permis ديال الثقة، رخصة السياقة الثقة، bon تتكون عنده. المهم بقى تيخدم مع واحد تيسوق معاه الطاكسي، تيسوق معاه الطاكسي ودوز معاه واحد المدة ديال 6 سنين، ولف الطاكسي، ولف تيسوق الطاكسي وما تيتبادلوا على داك الطاكسي جوج، هو واحد صاحبو في العشية تيجيبوا ديك الفلوس لمول الطاكسي، داكشي باش داير معاهم. بكري كان تيخلصوا غير 150 درهم، من بعد مول الطاكسي ولا تيعطي المول لاكريمه اللي مخدمو تيجيب ليه 200 درهم في النهار، 200 درهم دبر راسو يجيبها، ماشي هذاك مول لاكريمه ماشي شغلو في المازوت ولا في هذا، يجيب ليه 200 درهم تيجيبها ليه، من بعد ولات 250 درهم، من بعد ولات 300 درهم، من بعد ولات 350 درهم في النهار. اللي كاينه بزاف ديال المدن، سولوا الناس ديال الدار البيضاء والرباط قنيطره المدن الكبيرة 350 درهم. باقي الناس اللي تيخلصوا 300 تيلقى مول لاكريمه راجل مزيان، وكاين الناس اللي تيخلصوا 250 درهم، الناس اللي ولفوا معاهم بقى تيعطيوها لهم ما طماعين شيء. انا باش تشوف مول الطاكسيات ساكن تيتجارى وتيجري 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 وتيتزاحموا وتيديروا حوادث السير، راه خصو يوجد فلوس ديال المعلم، خصو يوجد فلوس ديال المعلم. اي الا كاين جوج خدامين، جوج راه بجوجهم خصو كل واحد يوصل 300 درهم، 300 درهم، اي معلم يدير 600 درهم في النهار. مول لاكريمه هذاك غا جالس مول لاكريمه. هاد السيد بقى خدام مع هاد السيد واحد 6 سنين، في الاخر واحد النهار قال له ودي غتسمح ليا، غتسمح ليا راه غندخل ولدي، ولدي راه ما قراش وما دار شي وكذا وكان خدام ما بقاش خدام، غندخل ولدي يخدم الطاكسي ديالي. قال له ودي وانا 6 سنين ضارب معاك، قال له ما عندي ما ندير لك، لان مول لاكريمه عنده حق مثلا يخدم معاه حتى 20 عام، وفي نهار واحد يهزو يقول الله يعاونني يعاونك. الناس اللي عندهم لاكريمه تنقول انا المأذونيه، الملاكين ديال المأذونيه اللي عطاتها لهم الدولة، الدولة عطاتها لهم، كل واحد عطاتها ليه. بكري كانت تعطوها الناس على المقاومة، كانوا في المقاومة عطاهم، من بعد ما بقات لا مقاومة لا والو، دوك الناس المقاومة ماتوا، وبقات ديك القيمة تتولي ورثه من حد لحد. ولكن واحد العدد ديال الناس 70% الا بغينا نقولوا كلهم ما كانوا لا في المقاومة لا والو، عندهم الزهر، عندهم الزهر وجات شي مناسبة وخداو لاكريمه، عنده الزهر دبر في لاكريمه، دبر فيها من الداخلية من هنا من هنا دبر فيها، ولا عندهم لاكريمات. وكاين الناس اللي عندهم لاكريمه ولات غا زايدة عنده، لاكريمه غا زايدة عنده، دار لاباس، كاين لاباس وبخير عليه وفيلا وهذا ولادو خدامين، وباقي عنده لاكريمه، باقي تيخدم فيها واحد السيد مسكين تيضرب فيها من الصباح للعشيه باش يجيب ليه الفلوس ديالو، وما كاينش الرحمة. نهار بغى يخرجوا يخرجوا، نهار بغى يقول سير فحالك سير فحالك صافي، حتى لاكريمه ديالي سير بعد مني، الله يعاوني يعاونك. مولين الطاكسيات مرتين، والمشكل الكبير ان الواحد تيضرب مسكين 20 عام ولا 30 عام وهو تيسوق، ماشي واحد النهار يحنوا عليه يقول لي هاك لاكريمه. اللي دوز مثلا 20 عام في الطاكسي عنده حق في لاكريمه، واللي دوز مثلا 30 عام في الطاكسي عنده لاكريمه. لا، او الدولة واحد الوقت تفيق الدولة وتقول اسيدي. L'agrément هي c'est un privilège. L'agrément نعطيوها لواحد قدو ناخذوها ليه. اي يا سيدي، ويكون واحد الرقابه، ويكون واحد البحث، واحد التفتيش، بان الناس اللي داروا بخير من l'agrément ولا لاباس عليهم من l'agrément، اللي ولاو تيعطي فلوس l'agrément غير ولده ولا يرميها غير شي حد، نقول له l'agrément الله يهنيك، ضربتي بها مثلا 30 عام، 40 عام، وانت رجل ملياردير، ما خاصك تاخر هذيك l'agrément. عطيها واحد مسكين اللي ضرب 20 عام و 30 عام ديال الطاكسي. الا ما كناش نعطيهم بهذه الطريقه، نعطيهم بهذه الطريقه. كاين الناس اللي ولاو لاباس، ما عندهم ما يديروا ب l'agrément. والله العظيم كاين شي وحدين ولات عندهم ديك الفلوس ديال الطاكسي غا زايده، غا زايده. وكاين مول الطاكسي مسكين اللي ضرب 20 عام و30 عام، شاد الخلعه، اللي يقول واحد النهار رد لي l'agrément ديالي، الله يهنيك، سير بحالك. ما عندهمش ساكن، عندهم نقابات، نقابات ديال شي شوية صداع مرة مره، حيدوا علينا الناس يسرقوا البلايص وكذا كذا وكذا كذا. الا مات شي مول الطاكسي، تمشيو تيوقفوا معاهم مالين الطاكسي، تيدفنوه، الصلاة على النبي. ولكن مول الطاكسي مسكين راه على الله، دايرها غا في الله. شي تقاعد مزيان يشدو ولا شي حاجة تكون عنده، راه ما كاينه شيء. تيبقى يطحن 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 حتى تيفراني. هذا الشيء اللي وقع مسكين هذا مول الطاكسي هذا، جرى عليه داك السينا، قال لي الله يهنيك، ومشى ولا بلا جالس بلاصة الطاكسيات، تيتسنى شي مول الطاكسي الا مرض يسوق هو، تيتسنى الى شي واحد بعض المرات سافر، يقول لها دي واحد الكورسه سير ديها. وتيستنى ديك مول الطاكسيات ولا تيخدم courtier. مرة مرة شي طاكسي غادي خارج، تيمد 40 ريال، تيمد لي هذا 40، هذا 40، هذا 40. تشوف ال courtier مساكن، راه كلشي ال courtier مساكن عندهم بيرميات. هذوك ال courtier هذوك تشوف في الطاكسيات اللي تيبقى يقول زيد سيدي ركب، خذ في الطاكسي، كلهم عندهم. ما لقاو فين يسوقوا، ما لقاو فين يخدموا، تيولي courtier في الطاكسيات. هذا 40، هذا 40. ما ان مول الطاكسي الحمد لله تيحنوا على بعضياتهم ال courtier ين، تيدي معاه في العشية ديك 60 درهم، 70 درهم، تيدي عند وليداتو. هذا السيد مسكين كان تاجر وكان بخير عليه وكان لاباس عليه، وكتاب المكتاب تا ولا تيسوق طاكسي، وكتاب المكتاب تا ما بقى لا طاكسي لا والو، ولا جالس في ال courtier. هذا يقول لي مسح معك داك الجاج، هذا يقول لي دير هادي، هذا يقول لي سير تسخر جيب لنا هادي. والنهار كله هو شاد واحد الورقه، شكون الاول شكون الثاني، الا كانوا الطاكسيات خدامين بزاف. حتى نشوفوا الطاكسي الصغار، بعض المرات داك ال courtier كاع ما تيكون ديك الساعة فين واقف، ما تيبقى حتى طاكسي يدخل تما. تيعسي شي طاكسي يدخل باش يقول الناس زيدوا ركبوا، شكون اللي غادي كذا، ركبوا عطيوه. تيدخل حتى شي طاكسي كان تيدي مع 20 درهم في العشيه، 30 درهم في العشيه. هادو حالتهم. انا تيبقاو فيا مولين الطاكسيات بزاف، تيبقاو فيا، واخا ما تيبقاوش فيهم واحد الناحية ديال مخالفة السير. بعض المرات مساكن تتقول لي حبس، تيحبس، يوقف الدوره، يوقف هذا، يوقف هذا. تيديروا بعد منهم، بعد منهم، بعد منهم، تيديروا عرقله السير بعد منهم، لان الناس ما شوية يشوفوا شوفه اخرى. ولكن راه حياتهم المعيشية والمداخل ديالهم راه ماشي هي هذيك. مساكن راه الفلوس تيديها مول l'agrément، هو اللي تيدي الفلوس باردة، 35 و 30، 30 ولا 35 الف فرنك في العشية تيديها بارده. كاين اللي عنده جوج اكريمات تيدخل، كاين اللي عنده ثلاثة واربعة وجوج وثلاثه، تيدخل فلوس في العشيه، يدخل حتى 1000 درهم، حتى 1500 درهم باردة ماشي شغلو. والاخر تيحنقز مسكين، في الاخر تيجي يحسب، حيد فلوس المازوت، حيد ديك واحد pièce صوبه، حيد كذا كذا، تيحسب تيلقى راسو مدخل جرات تاعي ومدخل راسو 100 درهم مدخلها للدار. وخصو ينوض غدا، وخصو ينوض في الليل وفي العشية وفي كذا وكذا. ولا جا السبت والحد، هذاك هو الكحل، ما تيحملوش موالين الطاكسيات السبت والحد، ما فيهش خدمة بزاف، والاعياد ما فيهاش خدمة بزاف. الله يحسن عوانهم، والله يشوف من حالهم، والله يجعل الدولة تشوف من حالهم. لان برا داروا حل، برا داروا الشركات ديال الطاكسيات. حنا لا، ديك اللوبي ديال موالين لاكريمات ما يخليوش يديروا شركات ديال الطاكسيات. شركة ديال الطاكسي بحال فرنسا ولا في امريكان، شركة ديال الطاكسيات، اي ان الشيفور تيجي تيخدم مع الشركه. الشيفور اش تيدير؟ تيهز الطاكسي تيديه، الطاكسي راه تيحسب، عندهم الات تيحسب. غير ركب شي واحد طاكسي تيحسب ليه شحال هذاك خصو يدخل. في العشية تيجي تيدخل صنيديقه فلوس، تيضرب الصندوقه، تيدخلها الخدمة وتمشي. لا خدام تيجي تيدي الصندوقه خاوية ويدي السوارت، تيدي السوارت، تيقول لها البارح شحال شاط لك البارح، des pourboires اللي عطاوك الناس شاط لك قدا وقدا، ناهيك على الشهرية ديالو. حيت الناس يخليو pourboire، مثلا غيرد عليه 2 درهم، تيقول ليه خليها، غيرد عليه 1 درهم غيخليه. تيدخل كل شيء تما وتيعطيو ال pourboire ديالو. الشركة ضامنه ليه التقاعد ديالو، ضامنه ليه كل شيء. ولكن تيدخل الطاكسي تيسينيالي، انا شفتهم برا، تيسينيالي في واحد الكتاب اشنو خاسر فيه، شنو خاسر فيه، شنو خاسر فيه. وكاين الناس تما، ديك الشركة عندها des garages، تدخل الكراج الصباح تكون الطوموبيل ناضيه تتوقف في الباب، تيجي مولاها تيهزها. ما كاينش هكا دوز عندي الدار، دوز عندي القهوة. الشركات ضمنوا حقوق الناس. عليها تشوف الطاكسيات برا كيفاش دايرين. كيفاش داير الطاكسيات؟ ديك الاناقة والحديد جديد وحديد هذا. دابا الطاكسي كله مدقدق، ومول الطاكسي مسكين تيمشي عند مول كريمة تيقول له ودي هذه التلكات، خلاها تخدمها صاحبي، اش من تلكات، خلاها تخدمها. وراه البوليس ديال داك les bureaux taxi راه داروا فيا البارح، علاش هادشي؟ صافي دابا نمشي عنده، انا نمشي نهضر مع الدراري. لا لا، نهضر مع شكون كاين تما؟ شكون؟ عبد الكبير، انا غنمشي عنده. دريس، انا غنمشي عنده. انا تشوف شي طاكسيات مدبرين مهلوكين، وذاك مول الطاكسي مكرفس، وانت تهضر معاه مسكين تيقول اخويا اش غندير؟ راه مولا كريمة قال لك خليها هكاك، خليها باقي غادي بغات تجري، قال لك هذه باش تجري عامين. ها المشكل فين عندنا؟ الرقابة فين ناقصانا؟ ها الرقابة فين ناقصه؟ هذاك السيد بقى جالس تما. واحد النهار كاين واحد القهوة تما حدا واحد البلاصة فيها lavage، تيغسلو الطوموبيلات. هذاك السيد جالس من عادته، كانت الخدمة عيانه، تيجي مرة مرة شي طاكسي تينوض ليه. جلس تما، جلس حدا واحد خينا، شخصيه، رجل عظيم، جالس مزيان، لابس واحد ال costume. قال لي السلام عليكم. قال لي السلام، بخير، لاباس، بخير، كذا كذا. قال لي حطيت الطوموبيل تما تتغسل، هذوك تيغسلوا مزيان. قال لي مسكين تيغسلوا مزيان، إيه تيغسلوا مزيان. قال لي حط الطوموبيل باقا جديده، راه double V. ايه مزيان مزيان، لا لا تيغسلوا مزيان، لا حتى حنا موالين الطاكسي تيغسلوا مزيان مزيان. قال لي انت ال courtier هنايا؟ قال لي ايه سيدي courtier. وانت عمرك سكتي الطوموبيل؟ عمرك تتسوق طوموبيل؟ قال لي سيدي خدمت انا، كان عندي كامي وكان عندي بيكوب وكانت عندي طوموبيل. الوقت والزمان اخويا ودارت الوقت بينا وجينا هنا. خدمت مع واحد خينا 6 سنين في الطاكسي، 6 سنين وتنضرب معاه هنايا، وفي الاخر قال لك ولدي غير سوق الطاكسي. قال لي نوض نوض، قاعد باك هو نسيب البغل، نوض. ما واش عطاك؟ واش غيعطيني انت؟ قال لك بغا طاكسي عطيتو ليه، واش غنمشي نقول ليه انا خدمت 6 سنين؟ ما يمكنش اسير، عارف الطاكسيات. قال لي عندك ال permis ديالك؟ قال لي ايه. نشوفو، كانه جا مقصد ذاك الراجل. قال لي نشوفو. تيقول الراجل مديت ال permis، شافو. la carte، عندك la carte nationale؟ اش داير فيها؟ قال لي باقي داير فيها تاجر. ما بدلتيهاش؟ قال لي لا، بدلتها ال permis سائق، ها هو عندي permis، عندي permis confiance. حسبت. بغيت نقول لك واحد القضيه. قال لي قول لي تسوق، تخدم سائق، تخدم شيفور ديال الطوموبيل، الطوموبيل مزيانه؟ قال لي نخدم اسيدي، الراس والعين. قال لي انا ما دير والو، انا عندي فيلا ديالي، غادي تخدم الخدمة اللي غتخدم، غادي تدي ولادي للمدرسة ودي مرا للخدمه. شحال تتخلص انا؟ شحال تتخلص انايا؟ واش غنقول لك؟ اللي ولد عمي نهار تيجيب الله 50 درهم، نهار 150 درهم، ما كان لا كان شي مناسبه، شي اعياد، وبعد ما تيجيب الله 30 درهم. حنا معدين ورا اربعة الدراري في الدار، ثلاثة جالسين لا خدمة لا رتبه لا هادي لا hop hop. تخدم معايا؟ خدم معايا، وراه انا ساكن هنا، مدينة قريبه، ساكن هنا، عندي فيلا ديالي وعندي كذا وعندي كذا. اش قلتي؟ قال له سيدي ما كرهناش، لا غادي لنا شي ثمن. قال لي غنصوم معك، نعطيك واحد 4000 درهم، مزيان؟ قال لي 4000 درهم، لا كثر خيرك، صافي، واللي عطاكم ماني الدار كله وكذا، وتخدم في الصباح وترجع العشية في حالتك وكذا. قال لي سيدي واخا. قال لي يلا معايا. قال لي اتفقوا. قال لي يا ربي، قال لي اتفقوا. قال لي غدا نتلاقاو. قال لي غدا نتلاقاو. تلاقى معاه غدا. هذا السيد داه الفيلا، كان فيها واحد المراة كبيره، كان فيها واحد المراه، كاين شي وليدات. السيد ما عرفهم واش ولاد ولا ماشي ولاد، والله اعلم. دخلوه وقال لهم هذا غيبقى يخدم معكم، ها غيديكم هذا كذا كذا كذا. ذاك البيت اللي كان برا فيه ذاك الشيفور، قال لهم ذاك الشيفور اللي كان عندنا، ذاك الشفار، قال كان عندي شيفور، شيفور شفار ولد الحرام، لقيناه تيسرق، شحال درنا فيه الخير، شحال ولا تمرات وتهضر. قال لي غادي معاه ب 3000 درهم، تعطيته 4000 درهم، في الاخر تعطيك 5000 درهم، ومرتي تعطي فلوس الطوبيس وكذا، ولد الحرام تيسرق. قال لي سيدي انا ما نسرق ما والو، انا عندي وليداتي، خمسة الوليدات، انا بغيت طرد الخبز ديالي. قال لي واخا. داه تما، قال لي هاد الطوموبيل، كاين واحد الطوموبيل تما، واحد كونغو كما تيقول هو. قال لي هذه ديال الصخرة وديال هذه وهذه، ومزيان، عند البيت ديالك تما راه فيه تلفزيون صغير، جلس تما، لا بغاوك يسخروك. بقى السيد خدام عنده. جلس اتفق معاه، قال لي واعطيني ديك la carte nationale ديالك واعطيني ال permis ديالك، الله يعطيك الصحه، عطيهم لي بجوج، غنمشي نخرج عليهم باش ندير لك ال dossier ديالي عندي ونصوب لك la caisse ديالك والمسائل. قال لي واخا. قال لي انا غدا ان شاء الله يكون نجيبهم لك. خدام عنده ال permis و la carte nationale. ال permis كان ديك الساعة داك ال permis الاحمر، عقلتو عليه، و la carte nationale كان ديك ال nationale الخضراء، la carte nationale قبل ما تبدا la carte nationale biométrique هذه اللي عندنا دابا. مشى داهم. السيد بقى تيخدم عنده، رد ليه وريقاتو. السيد تيخدم، ولا تيقول ليه: هاد السيمانة بلا ما تجي، هاد السيمانة غنسافروا، ولا يجي واحد العساسنا للدار، تنجيو نعيط عليك. تيقول لي واخا. تيمشي السيد، والسيد ضرب معاه شي 3 شهور هو خدام، تيخلصو تيخلصو تيصيفطو تيخلصو تيصيفطو، كذا كذا كذا. واحد النهار هذيك جا السيد قال لي حنا غنسافروا. مشاو سافروا، وقال لي راه عندنا 10 ايام ديال العطله، بلا ما تجي. قال لي واخا. قال لي غنجيو غنعيطوا عليك. خلصوا داكشي اللي تيتسالوا ومشاو. السيد دوز 10 ايام، جا تلقى ديك الفيلا مسدوده، كان فيها حتى شي حشرات، مسدودين. بقى تيصوني، بقى تيدق، ربما باقي ما جاوش من السفر. مشى في حالته عاوتاني رجع. تردد شي سيمانه هو تيتردد على الدار، وكل ساعة تيقول الناس باقي مسافرين، باقي مسافرين، باقي مسافرين، كذا كذا. واحد النهار تجرأ هو، دق على واحد الفيلا حداهم، قال لهم، خرج واحد السيد، قال لي: نعم سيدي. قال ليه: انا تنسوق عند هذا كذا وتاتا وهذا. قال ليه: اي هاد موالين الفيلا. قال ليه: إيه، رحلوا هذوك، رحلوا، كانوا كارينا من عند الحاج بوشتا، هذيك ديال الحاج بوشتا. او قال لي: ماشي ديال داك السيد اللي كان؟ Non non non، كنتي خدام عنده انت؟ قال لي: ايه. حيت دابا الفرق ما بين الدور الشعبيين والفيلات ماشي كيف كيف. الدور الشعبيين باش زوينه، كلشي في راسو، اللي في راس هذا في راس هذا. او ديال كيما قلت لكم واحد النهار، راه هذوك الدراري قنيتي اللي في الدرب توقفوا في الدرب، هادي الداخل والخارج وكذا وكذا. هادشي وحده تكون تدق على شي دار او تعيط لها من لهيه: ولا شريفه، شكون بغيتي؟ هادو خرجوا، ما دازوا هنايا وبنتها، هما مشاو هنا. زاد شي واحد جاب شي ورقه: الشاف ديال هذيك مصطفى ولدهم، اخرج اخويا، مع 4 يكون هنا، راه تيجي مع 4. دق دق، راه كاينه مو تما، راه كاينه مو، كاينه اختو، عاد دخلوا دابا، عاد كانوا في ال marché ودخلوا، كلشي حاضرين الحمد لله. اما الفيلات كل واحد شد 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 وقرو، شي ما تيديها في شي. انا ما تعجبونيش الفيلات غير واحد القضية في الموت. انت تلقى الحي الشعبيه، تلقى الحي الشعبي الناس واقفين في الموت، والقيطون كاين، والدراري واقفين ولا الدرب وكذا وكذا. الحي الشعبي تلقى شي فيلا الباب ديالها محلول، شي اربعة الناس واقفين في الباب، وثلاثة الكراسة اللي حاطينهم. حتى داك اللي حداه قدامه الباب على الباب، قد ما يجيش كاع يقول له يعزيو، حيت ما كانش يسلم عليه الاخر، ما تيعرفوش. لانه تمشي مثلا عندنا واحد السيدة من عائلة traiteur، تنعاودو تنضحكو هكا، لما تتكون مثلا شي واحد مات في الاحياء الشعبيه، وتيقول لك ودرنا 26 طابله، هنا تيجي ولاد الدرب ودوك اللي جالسين ودوك اللي مشاو مع الروضة ودوك الفقيه ودوك كذا. شي واحد تا هو غير تيقول يلاه تعشى، تعمر الدنيا، تردوا حفله. الفيلات لا، تا داروا شي اربعة طابلات، ما حضروش الناس كاع، الناس غير يدفنوهم مشاو في حالاتهم، الناس مشغولين. هذا هو اللي باش الاحياء الشعبية احسن من الاحياء الفيلات. هذاك السيد قال لي: هذا السيد راه ماشي دارو هذه، دار الحاج بوشتا، ولكن رحل منها، مشاو في حالاتهم. والسيد رحل، والسيد رحل. فين مشى السيد؟ السيد الاخر مسكين مشى في حالته، وقال ربما ما قدش يقول لي انا غادي في حالاتي وكذا، مشى في حالاته. واحد النهار تيجيو البوليس عندك مول الطاكسي، داك الراجل مسكين، داك الشيفور، جاو عنده البوليس، جاو عنده البوليس من الرباط. جات واحد la brigade: السلام عليكم. السلام، السي فلان؟ قال لهم: ايه. يلا معنا. قال لهم: واخا سيدي. مشي معنا. هو تيصحاب راسو غادي غير تما، تا ولاو غاديين بها الرباط، ولاو مدخلينهم مجلسينهم. قالوا ليه: شنو سميتك؟ قال لهم: فلان. شنو هذا؟ قال لي: انت بحوث عليك اربعة المرات، recherché. اه والله يا ودي، اربعة المرات بحوث عليك. ياك انت هو فلان؟ انا هو فلان سيدي. انت هو فلان؟ هي انا هو فلان. la carte ديالك فين هي؟ اه هي la carte ديالي، la carte ديالو. تشوفوا ال permis ديالك؟ قال: ال permis ديالي. هاد ما كنتي خدام عند واحد السيد سميت هاد السيد؟ قال لي: كذا كذا. جبدوا واحد الملف، هما جبدوا واحد الملف وفيه la carte nationale وال permis مصور. قال لي: هاد السيد هو هذا؟ قال لي: هو هذا. ولكن انت سميت؟ قال: سميتي فلان. شنو لقاو البوليس؟ لقاو بانه هذاك الشخص مول الفيلا، وانا نقول لكم علاش، دار واحد الفعله ديال النصب واحتيال. النهار اللي خدم عند ذاك الراجل مسكين ال permis ولا carte nationale، وقال لي نمشي للقياده باش نصوب la caisse sociale وكذا كذا، ما مشاش للقياده داكشي، مشى حل ال permis. حيد دوك اربعة المسيمرات. عقلتو ال permis الحمر؟ حيدوا لي اربعة المسامر، حيد دوك اربعة المسيمرات، دخلت تصويرتو. و la carte nationale فتحها حتى هي. تعرفوا la carte nationale الخضراء كانت ساهل باش تحل، حلها ودار تصويرتو. قال لي: انت راك recherché. قال لهم ودي بالهوية ديالو، الاسم والهوية ديال، حنا نسميو مسكين ديما مول الطاكسي، واخا بقى خدام courtier، والهوية ديالو. قال لي: انت تابعينك شي اربعة الشركات. او ديال الشركات؟ انت تاجر. وانا كان تاجر، عندي في la carte تما تاجر. واش من تاجر؟ ديال السواق وهذا، كان عندنا تنبيعو هنا وهنا، ودرت تاجر. واش من تاجر؟ واحد النهار واحد السيد جي يصاوب البطاقة الوطنية ومعاه بوه وشي بوليسي تعرفهم. دخل الدري وبوه، وداك الدري كان عنده حانوت ديال المواد الغذائيه، وباه جا معاه مع الطوغ يصاوب شي حاجه. وحنا جالسين تما في البيرو ديال la carte nationale، عندي شي شغل جالسين. هو داك اللي تيعمر قال داك الدري: المهنة ديالك شنو هي؟ قال لي: تاجر. وداك باه قال: انت تاجر؟ انت تاجر؟ انت تاجر؟ انت السلعة كلها غنسلفها. مسكين تخلط لي ديك تاجر مع تاجر. حتى واحد التاجر كان هو اللي لاباس عليه. الهضرة ديال الخاص ديال بكري بكري، تكون راه تاجر، واحد السيد تاجر. تاجر هي لاباس، غني غني وتاجر، ولكن هي تاجر هو تاجر التجاره. وذاك الدري قال لي تاجر، قال: تاجر، اي تاكل الكريدي وتقول تاجر. قال لي عنده حانوت. المهم قال لي: انت تاجر؟ قال لي: تاجر كنت فاش كنت نخربق شوية هنا وهنا، ما بداتش المهنه، ما لقيت ما ندير، غندير ما ندير. واحد النهار مشيت للقياده، بغيت نبدل، قال لك: دير شي مهنه. قلت لهم: ما عندي مهنه، ديروا بدون. قال لي: لا، دير شي مهنه. قال لك بدون، راك تسوق الطاكسي وكنتي هذه. قال لك: خليو لي التاجر ديالي، وخلاه تاجر. هذاك دار التاجر. قال لي: دير تابعينك شي واحد الشركة كذا، تعاملتي معها؟ اين شركه؟ الشركة ديال les pneus. او les pneuات اش غندير بهم؟ الشركة ديال كذا، ها الشيكات ديالك هما. وراو الشيكات ديالو، هاد الشيكات سميتك. وراو الشيكات، وراو ان الشركات شي اربعة ولا خمسة الشركات ديالو، وان الشيكات ديالو مدفوعين وكل شيء. وهذاك خينا اش دار؟ اللعبة اللي دار، شوف شحال بكري كان سهل، سهل. الحمد لله، الحمد لله، التقدم اللي وصلنا الان، les cartes مامنه، ال permis مامن، ال carte grise مامنه، ما بقاش داك التخربيق. les banques عاقوا، الحمد لله اللي الناس عاقت. وراه في الثمانينات ما كانوش عايقين، وفي بداية التسعينات والنص ديال التسعينات والناس باقي ما عايقينش. اش مشى دار هاد خينا داك الشيباني؟ اش دار لي مسكين داك الراجل؟ مشى بديك la carte nationale ديالو اللي فيها تاجر، مشى شدها وداك ال permis ديالو وشدو، ومشى فتح ليه compte في la banque. مشى للبنكه فتح ليه compte، دفع فلوس وفتح ليه compte، لانه التصويره ديال هذاك النصاب والهوية ديال الاخر. دفع لهم compte، مشى دفع واحد حساب صحيح، دفع تقريبا شي 10 مليون كما تيقولوا في الاول، دفعها وفتح compte وقال لهم: خصني carnet chèques. وعطاو carnet chèques، وطلب جوج carnets chèques كيما l'enquête اللي مشاو البحث يبحثوا مع la banque. طلب جوج carnets chèques وطلب la carte guichet، وشد carnet chèques وشد la carte guichet، خلى ديك الفلوسات تما في la banque باش يثبتهم، وبدا تيشد الشيكات وتيعطي. تيمشي شي مدينة تيخرج هذا. بقى تيخدم، تخرج ديك 10 المليون، وبقاو عنده جوج carnets ديال الشيكات، وبقى تيعطي الشركات، ما هو عنده الهندام وهذا وكذا وهذا، وبقى تيعطي الشيكات ديال السيد مسكين. شد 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 شد. وهاد صيدوا لي البوليس: هادو الشيكات ديالك. واش الشيكات سميتي؟ ولكن انا عمري دخلت شي حساب، ما عندي حساب في البنك وعمري ما درت شي بنك. مشاو تيقلبوا في الاب الشيك اللي دار، لقاو بانه الشخص مول التصويره هو اللي، حتى حسب الكاميرات وداك الشيء، لانه كانت واحد الكاميرا وكان دايرها واحد السيد في واحد la banque، وكان ذاك السيد كان من الاوائل في البنك اللي خدم الكاميرا. وكان ديك الكاميرا باقي ما معروفينش هنا، ولكن كان مشى لبرا وجاب كاميرا ذاك الوقت، لانه تيقول لي اخ اللي دار البحث، قال لك لقاو عنده، مشاو عند la banque وفاجئوهم، قال لهم: عندي كاميرا مصور ذاك السيد. لان حنا من المشكل اللي عندنا، كاين شي حاجة تتصنع دابا راه في امريكا وما توصل لاوروبا تدوز 10 سنين، وما توصل للمغرب تدوز 20 عام. دابا شي حوايج تخرجوا امريكا، في الدول الراقيه، كاين شي معدات تصوبوا ديال ال sécurité، ديال كلشي، ديال الطياب، ديال هادي، ولكن تيتعطلوا علينا تما حتى تيجيو لاوروبا حتى تيدوزوا لينا. هادشي اللي وقع الكاميرا. هذاك السيد كان جابها من برا ذاك الوقت، هو اللي كان مخدمها بوحدو، تيقولوا الاخوان يديروا l'affaire. السيد غرق السيد ولا داو المحكمه. المحكمة قال لهم ودي انا اش كاين اش كاين. المحكمة تلقوه، قال حنا نقلبوا على السيد حتى يطيح. الحمد لله اللي تصورتو كاينه، الله يهنيك سيت نعيطوا لك. خلاو لك الراجل مسكين مخبل ما عرف ما يدير، تالف. واحد النهار واحد السيد عطى الخبر لواحد البوليسي، بوليسي ديال la circulation، بوليسي ديال la circulation. جاتو واحد الخبر قالها ليه واحد السيد، قال ليه واحد السيد نصاب تينصب على عباد الله وتيدير بانه مدير ديال الشركات وتيفعل وتيترك وتيدير وتيدير وتيدير، وراه recherché، راه تيقلبوا عليه. قال ليه وراه نقول لك واحد القضيه، قال لي شتي متى تكونوا نتوما في ال barrage واقفين، كانوا ال barrage في الدخلة ديال المدينة كاين ال barrage، قال لي شريك القهوة تما تيعمر وتما تيجلس. راه قال لي recherché، قال لي تنعرفوا انا وتعرفوا مزيان ها النمرة ديال الطوموبيل هكذا هكذا. الاخر دار لي في بالو، بقى راد. فيما تيجي داك البوليسي تيهز عينو تيشوف داك السيد واش كاين تما ولا لا. بعض المرات قهوة قريبه لهم، قريبه فين تيديروا. وهذا السيد كان في la circulation، كان في السير، راه حتى هو الحمد لله تقاعد وراجل مزيان وسميتو السي موسى، كان في قنيطره معروف la circulation. هذا السي موسى هو اللي استطاع يلقي القبض على ذاك السيد، اي تعرف هذاك السيد ويلقي القبض من خلال المخبر اللي هضر معاه، هضر مع ذاك المخبر. واحد النهار تيقول السي موسى كيفاش تلقى لي القبض، تيقول كان جا القهوة تما في الصباح، كان ديك ال barrage ومشى ديك القهوة قطع غسل، هو يبان ليه السيد جالس، شاف السيد جالس، شاف السيارة اللي عطاه الاخر الرقم ديالها كاينه واقفة وعنده الرقم ديالها. راجع داك الكتيب ديالو شاف الرقم ديال السياره. السيد قال لي راه غليظ وها كيدير هكذا، تيجلس في القنت ليه بوحدو وتيدير. شافو ورجع لل barrage، رجع لل barrage وعيط للاخوان، الو قائد المواصلات، قال لهم وصلوا عليه واحد السيد وصل الى علمي انه مشكوك فيه، وصل الى علمي بانه مشكوك فيه وراه جالس في واحد القهوه. الدراري ديال l'APJ انتقلوا لل barrage عنده، ولكن هذاك تحرك وبقى جاي دار واحد الدورة وبقى جاي لل barrage باش يدوز على ال barrage. تيقول موسى من شفتو جاي لل barrage، الطوموبيل كاع اللي قدامه حبسهم موسى، حبسهم وقال للدراري صحابو هذاك اللي وقف بالطوموبيل راه هي فين وقفات، راه غيدخل في ال barrage نبلوكيوه غير بالفن. بقاو تيدوزو الطوموبيل غير بشويه، هو جاي مع الصف ديال الطوموبيلات. تيقول موسى انا قال لي موسى، قال لي خير قادر بقينا نجيبو الطوموبيل غير بشوية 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 حتى بقى الطوموبيل قدامه وحده، واحد الطوموبيل كانت وراه. داز موسى وقال الاخر زيد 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 قرب تقرب لي، اي تكالا الطوموبيلات وحده من وحده من القدام. حلوا عليه البيبان نزلوه، هو ينزل ماني قال لي نزل، هو ينزلوا اش كاين؟ الراجل قال لك واحد القيمة واحد هذا، تعرف النصاب كيفاش تيكون؟ النصاب راه ماشي تيكون عنده cicatrice هنا ومجخمال وكذا، النصاب تيكون ديما نقي لان هذاك هو السلاح ديالو. هو يقول هذاك موسى قال لي لاش هبطتيني؟ لاش هبطتيني؟ قال لي هبط من الطوموبيل وقف هنايا، حيدوا السوارت من الطوموبيل. قال وريقات ديالك جبدهم. قال لي انت غنحيد الكسوة، انت اللي درتي لي هادشي وهبطتيني من الطوموبيل غادي نحيد الكسوه. هاد الهضرة ديال دوك اللي ما تيحيدوا لا كسوه لا والو، دوك اللي ما قادين تسفته بزاف، شي وحدين ما قادين على والو تيقول موسى نحيد لك الكسوة غنحيدها لك. شحال واحد تولى هاد الكلمة قبيحة هادي، اللي غيحيد الكسوة للبوليسي تيحيد ليه القانون وتتحيد ليه الجريمة اللي قام بها البوليسي، جريمة ثابته. اما شي واحد شي تدخل في الشارع العام قد تدخل قانوني ما يقد يحيد البوليسي حتى السيور الصباط. وبقى تيهضر وتيتكلم وهذا الورقات ديالك. جاو دار l'APJ وقفوا لقاو القضية سخونه، نزلوا للسلامة قال لها السيد ها هو، قال له الورقات ديالك، من دير الورقات permis ديالو la carte nationale كذا كذا كذا. لما عطاهم الوثائق ديال من؟ عطاهم الوثائق ديال السيد تاجر، قال لهم انا تاجر وكذا وكذا وكذا، عنده واحد السامسونيت وداك الشيء، تمشي معنا l'APJ. موسى حضر ديال الاخوان ديال l'APJ، قال شوفوا انا عندي السيد اللي ما كذبش عليا وراه عاود حياته ديال هاد خينا هذا، وراه بلاصتو في القهوة تما تيجلس، قهوة ولات جديدة وجات خارجه للمدينة وجات حدا ال barrage. هاد خينا هذا راه تما في القهوه، اما تيدير rendez-vous تبعد على المدينة خوفا من تسد او باش يسالي الهروب، لان ديك الطريق جات طريق طنجه، طريق الغرب، طريق كذا، واحد ملتقى الطرق عنده فين يعلق. الدور ديال l'APJ الدراري دخلوه الدراري l'APJ، خداو من عنده ديك la carte ديالو، شدوا ال permis ديالو بوانتا وتلقاو recherché. قال لي انت recherché، مبحوث عليك. ناض واحد السيد قال ليه من البوليس، قال ليه سميتك؟ قال لي فلان. تيقول لك حيت هو عنده سوابق، عنده سوابق. قال اللهم نبقى شاد غير في هاد الهاويه، تقدم بهاد الهاويه. قال لي سميتك فلان، سميت امك، فين زايد، إينا مدينة زدتي. هادشي ما حافظوش، ما حفظوش، ما حافظش الهوية الكاملة ديال ذاك الراجل. حافظ غير سميتو كنيتو، ما حافظش هوية كامله، فين درتي ال permis، فوقاش درتي ال permis، ما كذا ما كذا ما كذا. حلوا ليه ديك واحد ال samsonite عنده هزه، قلبوا الطوموبيل، جبدوا واحد ال samsonite، تيحلوا ديك ال samsonite تيلقاو فيها ال contrat مع الشركات، تيلقاو فيها des cartes nationales اخرين، شي وحدين اخرين دار carte nationale داير فيهم تصويرتو، تيلقاو شي permis داير فيهم تصويرتو. هو نصاب كبير، نصاب هز مع ادارة ديال النصب، هز معاه طوابع، هز معاه فلوس دوك بحال 20 فرانك و10 فرانك معمرين بالصباغه ديال الطابع، اي تيطبع بهم باش تبان ديك النجمه. بقاو نصاب كبير وجبدوا كاع les recherches اللي عنده، عجبو سميتو، تلقاو recherché بهاد السمية و recherché بواحد السمية و recherché بواحد السمية و recherché بواحد السميه. هنا بداو يشوفوا les recherches اللي عنده، الشركات اللي هما ديال بشكايات، ولا تيتقاطروا الناس الضحايا ديالهم، الشركات تيتقاطروا عليه تما. هذا فلان، لانه هو كان تيدي سلعه، تيعطيهم شي فلوس تبقى لهم، ويعطيهم شيكات فلوس، ولكن الشفار ديما رابح، باش ما باع المسروق هو رابح. اذا كانت حاجة ديال 10 مليون يبيعها مليون هو رابح، وهادشي اللي كان تيدير. والغريب في الامر ان السيارة اللي كان عليها هو، السيارة اللي كان عليها، اللي كان راكب عليها هو، هذيك السيارة مكريه، مكريه 6 شهور مولاها تيقلب عليه. ولما pointaو عيطوا على مولا، جا مولا، قال لهم خويا 6 شهور الداريه، والداريه double فيها، انا 12 تنخدم بها وعندي غير جوج طوموبيلات ديال الكرا، الداريه 6 شهور ما خلص فيها حتى شي حاجه. ولما سولوا على العائلة اللي كان في الفيلا، قال الفيلا كان كاريها، شكون دوك اللي كانوا فيها؟ قال الوالدة ومدام. تيجيبهم حتى هما، تيبغي يلعب في شي مدينه، تيجيب الكرا باش يثبت. هذا اي واحد تيجيبو تيقلب وتيستغلو، تيصاوب la carte شي فيها سميتو هذا ويدوز يطحن بها. الطرف من نسب اليه. شوف كيفاش كان هذا النوع ديال النصب والاحتيال. وشوف مسكين نصب الراجل على ديك السمية ديال التاجر، هو مسكين ما عنده تاجر، ما عنده حتى شي حاجه، الفخامة وكذا وطاطا والشيكات وهذا وهذا. تقدم المحكمة وتبعته هذوك الشركات وتحكم في البدايه. نهار مشى تحكم ب4 سنين، لان كانت عنده des affaires، ان مشاو مع الاخوان الفاس ومشاو مع المكناس ومشاو مع هنا وداروا معاه. تحكم ب4 سنين، بقات المتابعة ديالو من طرف دوك الشركات. ما عرفناش شنو وقع من بعد كما حكى لي الاخ. ونتمنى هذه الرساله تفيدكم وتعرفوا بانه هاد la carte biométrique اللي دارت راه ماشي دارت غير هكاك، راه مهمه، وهاد ال permis اللي دار راه مهم، وكل حاجة خصها تكون biométrique اللي يصعب تزويرها. الحاجة اللي ولات الوثائق ديال البلاد، الوثائق الوطنية كلها خصها تكون biométrique باش يسهل علينا ال pointage ديال اي واحد وما تكونش قابله للتزوير. السلام عليكم ورحمة الله.